ليكس لوثر بيظهر لأول مرة في أكشن كوميكس العدد 23 في إبريل سنة 1940. زي أغلب شخصيات الكوميكس، ليكس كان مختلف تماما في البداية عن اللي بقى عليه دلوقتي. لما ظهر لأول مرة في الأربعينات كان عالم مجنون، وسوبرمان كان دايما بيوقف الخطط بتاعته الشريرة. في البداية ليكس كان عنده شعر أحمر زي والي ويست، وبعد كده مع مرور السنين زي أي شخصية خيالية تطور وبقى أعمق وأكتر تعقيدا. في النهاية بقى راجل أعمال غني جدا وفاسد ومانح للأعمال الخيرية ومهندس عبقري عايش في متروبوليس. ده غير إنه بقى واحد من أذكى البشر في العالم، وكمان شخصية شعبية جدا قدام العامة. وطبعا هدف ليكس الاول في حياته هو ان يتخلص من سوبرمان. خلينا نقول ان ليكس مش معجب قوي بفكره ان كائن فضائي يكون رمز الامل للبشريه، وبيفضل ان هو نفسه يكون الرمز ده. المهم ده كان تعريف سريع عن ليكس لوثر، ودلوقتي خلينا نرجع لاول ظهور ليه في الكوميكس. زي ما قلت من شويه، اول مره شفنا ليكس كان في العدد 23 من اكشن كوميكس. في القصه دي ليكس لوثر اتصور على انه عبقري وشرير، واتقال عليه بس لقب لوثر من غير حتى ما نعرف اسمه الاول. في العدد ده بنكتشف كمان انه عايش في مدينه طايره متعلقه على منطاد ضخم، وبيحاول يشعل حرب بين دولتين في اوروبا. طبعا لما لويس لين وكلارك كينت بيعرفوا بالمخطط ده بيبداوا يحققوا في الموضوع، واللي بينتهي بخطف لويس كالمعتاد. في اللحظه دي كلارك كينت لازم ينقذ لويس، زي ما بنقول دايما دي شغله سوبرمان. كلارك بيقلع البدله والقبعه وبيظهر باللبس الاحمر والكاب علشان خاطر ينقذ لويس لين، وده بيوصل لمواجهه مباشره مع لوثر. ولما سوبرمان بيلاقي لويس لين ولوثر بيسال ليكس لوثر انت نوعك ايه بالظبط؟ لوثر بيرد عليه انا مجرد انسان عادي، بس عندي عقل عبقري خارق ومعجزات علميه تحت ايدي. وبيشرح خطته ان يخلي الدول العالم تدخل في حرب مع بعضها علشان يقدر يتدخل ويبقى سيد العالم. بعدها لوثر بيستخدم شعاع اخضر قوي عشان خاطر يحاول يقتل سوبرمان، بس طبعا ده ما بيأثرش فيه وسوبرمان بيهزمه. القصه بتنتهي معانا لما المدينه الطايره بتتحطم، ولوثر في النهايه شكله انه مات وهو عليها. في سنة 1960 شخصية لوثر اتطورت واتعمل لها قصة أصل جديدة. القصة دي بتدور في الوقت اللي كان فيه سوبرمان ولوثر مراهقين. لوثر كان عالم صغير عايش في سمولفيل، وسوبرمان كان بيسمى سوبر بوي لأنه كان وقتها لسه صغير. في بداية القصة نيزك من الكريبتون بيقع على الأرض جنب سوبر بوي، وده طبعا بيضعفه جدا وبيخليه يتألم بشكل رهيب. لوثر بيستخدم الجرافة كده علشان خاطر يدفع النيزك بعيد عنه ويرميه في رمال متحركة، وبكده بينقذ سوبر بوي. كلارك بيقول له انا مدين ليك بحياتي، اسمك ايه؟ لوثر بيرد عليه ليكس لوثر. تشرفت بعرفتك يا سوبر بوي، دي اكتر حاجه مثيره حصلت ليا في حياتي. ومن هنا الاتنين بقى اصدقاء مقربين. ليكس لوثر بياخد سوبر بوي للمعمل بتاعه وبيوريه صور تذكارات ليه في كل مكان، وبيقول له انا كنت معجب بيك من زمان، بالنسبه ليا انت اعظم ولد في العالم. وبمعايير النهارده الكلام ده ممكن يبقى شويه غريب ومريب، بس خلينا نقول ان الكلام ده يعتبر كان وقتها في الستينات. بعد كام اسبوع لوثر كان بيحاول يعمل مضاد للكريبتونايت عشان يحمي سوبر بوي منه، لكن اثناء التجارب النار مسكت في المعمل بتاعه. سوبر بوي وصل بسرعه ونفخ النار الخارق علشان خاطر يطفيها، لكن لما راح يطمن على ليكس لوثر ليكس صرخ فيه يا خاين، نفخاتك الخارقه خبطت زجاجه حمض على تجاربي، وده دمر المعادله اللي كنت بشتغل عليها. اعظم اكتشاف في حياتي. مش بس كده، الأبخرة خلت شعري كله يقع وبقيت أصلع. واللحظة دي يا جماعة هي السبب فعلا اللي خلت ليكس لوثر بقى أصلع. سوبر بوي بيحاول يبرر وقال بس ده كان حادث، ما كنتش أقصد. ولكن ليكس لوثر رد بغضب ما تكدبش، انت كنت غيران من عبقريتي، وعشان كده عملت تكسر الزجاجات وتدمر المعادلة بتاعتي اللي كانت نتيجة آلاف التجارب ومش ممكن أعملها تاني. ومن هنا بدأت كراهية ليكس لوثر لسوبرمان. بعدها بيصرخ وبيقول سوبر بوي هيندم على اليوم اللي قرر فيه يسرق مجد لوثر. في باقي القصه ليكس لوثر حاول يقتل سوبر بوي باستخدام الكريبتونايت، لكن سوبر بوي قدر ياخد اخر شويه من مضاد الكريبتونايت علشان خاطر ينقذ نفسه، وده كان بدايه العداوه المستمره ما بينهم. دلوقتي عاوز اقول ان القصه دي مش كانت اخر مره يتعدل فيها. اصل شخصيه ليكس لوثر الحديث ظهر في سلسله مكونه من 6 اجزاء اسمها زمان اوف ستيل. في النسخة دي شخصية ليكس لوثر تم إعادة تصميمها بحيث تشبه دونالد ترامب، ورجعوا له الشعر الأحمر مرة تانية. كمان النسخة دي قدمت ليكس لوثر كواحد جاي من خلفية مليانة فقر وسوء معاملة. لما كان مراهق خد بوليصة التأمين على حياة أهله من غير ما يعرفوا، وبعدها عطل فرامل عربيتهم وده تسبب في موتهم. بعد ما خد فلوس التأمين اتخرج من معهد وبدأ شركته الخاصة ليكس كور اللي بقت أكبر شركة في مدينة متروبوليس. النسخة دي صورت ليكس لوثر كشخص بدأ من الصفر وكذب وسرق وقتل لحد ما وصل للقمة. وطبعا دي مش كانت آخر مرة يتغير فيها أصل الشخصية، لكنها آخر نسخة هتكلم عنها هنا عشان الوقت. ودلوقتي خلينا نتكلم عن أبرز القصص اللي ظهر فيها ليكس لوثر وتاريخه في الكوميكس.
ليكس لوثر ظهر في قصص كتير جدا على مدار السنين لانه واحد من اهم وابرز الاشرار في عالم دي سي. ففي العصر الذهبي للكوميكس ليكس كان مجرد شرير عبقري عادي، الخطط بتاعته غالبا كانت بتتفركش على ايد راجل الفولاذ. ولكن في العصر الفضي للكوميكس شخصيه ليكس لوثر اتغيرت تماما. العصر الفضي هو اللي قدم لنا شخصيه ليكس لوثر الكلاسيكيه، الشرير اللي بيحاول يقتل سوبرمان ويستعبد الارض كخطوه اولى للسيطره على الكون كله. لكن خلينا نروح بسرعه للعصر البرونزي لان هنا الامور بجد بقت مثيره جدا بالنسبه لشخصيه ليكس لوثر. بعد ما سوبرمان هزمه مره تانية، لوثر قال كفايه كده، انا زهقت من الشر واللي بيحصل ليا، وقرر انه يعتزل كونه شرير ويعيش على كوكب اسمه ليكسور. وده طبعا هيعيش هناك للابد، واللي ما يعرفش الكوكب ده فهو كوكب تحت شمس حمراء وليكس لوثر هناك يعتبر الملك عليه. ايوه بالظبط كده، ليكس لوثر عنده كوكب كامل وهو الملك عليه. على اي حال سوبرمان قرر بالفعل يروح الكوكب ده علشان بعد كده يرجع لوثر الارض، لان واحده من الالات اللي عملها ليكس لوثر كانت لسه شغاله وبتسبب دمار كبير. ولكن اثناء المواجهه بين سوبرمان ولوثر ليكس لوثر قال مستحيل، انا مش راجع معاك. وهنا لاول مره بنشوف البدله القتاليه الشهيره بتاعته اللي باللونين الاخضر والبنفسجي، واللي ظهرت لاول مره في اكشن كوميكس العدد 544. في المعركه دي الطاقه الخارجه من البدله القتاليه بتاعت لوثر خرجت عن السيطره، وده تسبب في تدمير كوكب لوثر بالكامل وموت كل الناس اللي عليه بما فيهم ابنه ومراته. سوبرمان وهو بيطير بعيد عن الانفجار بيقول كان احساس مرعب جدا انه واقف عاجز قدام كره لوثر اللي تسبب في دمار كوكبه بنفس الطريقه المأساويه اللي كوكب كريبتون انتهى بيها. وطبعا لوثر لام سوبرمان على اللي حصل. من وجهة نظره لو سوبرمان ما كانش جه للكوكب عشان خاطر يواجهه الموضوع ده ما كانش هيحصل ابدا. لوثر وهو واقف وسط كل اللي خسره قال لحد النهارده كنت فاكر اني بكرهك قد ما اي حد ممكن يكره حد، ولكن كنت غلطان، النهارده عرفت معنى الكره الحقيقي. انا جاي لك يا سوبرمان ولسه الكره بتاعي ليك في اوله. فالقصه فعلا كانت مثيره جدا، وفي طريقه غريبه بتحس انك متعاطف مع ليكس رغم ان كل اللي حصل ده كان بسبب افعاله هو وكرهه اللي ملوش حدود. القصه بتنتهي بجمله بتقول ليكس لوثر الجديد وهو بيخطط لانتقامه من سوبرمان مره تانية. وبصراحه لما بفكر في ليكس لوثر دي النسخه اللي بتيجي في بالي. وخليني اقول حاجه، ازاي لحد دلوقتي ما شفناش نسخه لايف اكشن من ليكس لوثر في بدلته القتاليه وهو بيواجه سوبرمان على الشاشه الكبيره؟ فاحنا في العصر الذهبي لافلام السوبر هيروز، ازاي حاجه زي دي ما حصلتش؟ اتمنى ان جيمس جان في فيلم سوبرمان القادم يقدم لنا حاجه زي دي. على اي حال كل ده بيوصلنا للقصه الايقونيه بتاع كرايسيس اون انفينيتي ايرث. القصه دي بتبدا بان ليكس لوثر بيتحالف مع الشرير التاني المشهور في عالم سوبرمان برينياك. خليني اقول لك اي تحالف بين لوثر وبرينياك بيكون حاجه رهيبه جدا. دي ما كانتش اول مره يتحالفوا فيها وبالتاكيد ما كانتش اخر مره. ليكس لوثر وبرينياك بيجمعوا جيش من الاشرار من كل مكان في دي سي مالتيفيرس، وكان هدفهم انهم يستغلوا حاله الفوضى اللي سببها كرايسيس. لكن في النهايه بيكتشفوا ان من مصلحتهم زي الابطال بالظبط انهم ينقذوا الاكوان المتعدده. مش عاوزين يعملوا كده بس اضطروا يتحالفوا مع سوبرمان وباتمان وباقي الابطال علشان خاطر ينقذوا عالم دي سي. بعد احداث كرايسيس اون انفينيتي ايرث كل حاجه اتغيرت لكل ابطال واشرار دي سي، وليكس لوثر ما كانش استثناء. هنا بدأنا نشوف النسخة الحديثة من شخصيته اللي قلت لك عليها قبل كده في قصة مان اوف ستيل، واللي كان مستوحي فيها من شخصيات زي دونالد ترام. وبعد ما دخلنا فترة التسعينات ليكس كان لسه من أشهر وأخطر الأشرار. في الفترة دي اكتشفنا إن ليكس هو المسؤول عن إنشاء 3 شخصيات شريرة شهيرة جدا، بل كمان محبوبة من جمهور سوبرمان، وهم برايسايت وبيزارو وميتالو. وفي نفس العصر الحديث ده ليكس لوثر وصل ان يكون رئيس الولايات المتحده. لكن بما اننا بنتكلم عن ليكس لوثر طبيعي جدا انه يكون رئيس فاسد، زي لما عرف عن غزو فضائي قبل ما يحصل وما فكرش حتى يبلغ اعضاء الجاستس ليج. اشهر حاجه يمكن الناس بتفتكرها عن فتره رئاسه ليكس لوثر هي القصه الرهيبه بتاعت باتمان وسوبرمان، واللي كمان حصلت على فيلم انيميشن. وحقيقي ده من احلى الافلام اللي بحب اتفرج عليها لسوبرمان وباتمان مع بعض. طبعا ليكس ما كملش كتير في المنصب بتاعه. باتمان حصل على تسجيل فيديو اعتراف وده من لوثر بيقول فيه انه عمل صفقه مع دارك سايد سلم ليه دومز داي مقابل الاسلحه. فبالتالي فتره رئاسه لوثر ما كملتش حتى 3 سنين. ولازم اتكلم عن انفينيتي كرايسيس على الاقل لانها عرفتنا على الكسندر لوثر ابن النسخه الشريره الثانيه من لوثر. ولكن نروح بعد كده على احداث النيو 52. في البدايه في النسخه دي ليكس كان ممثل الحكومه وكانوا جايبينه عشان خاطر يحقق في امر الكريبتونيين ويوقع سوبرمان. اما في قصه فوريفر ايفل بيظهر ليكس لوثر كأب شرير ومنشئ لبيزارو، بس من وقت قريب جدا وبدايه دي سي ريبيرث بعد موت سوبرمان في نيو 52 ليكس لوثر قرر ياخد دور البطل ولبس الزي الاحمر والعباءه واصبح هو الحامي الجديد لمتروبوليس. لكن ده ما استمرش كتير لان سوبرمان اللي قبل نيو 52 ظهر في النهايه. كمان ليكس لوثر كان ليه دور كبير في القصه بتاعت دومز داي كلوك ودور ضخم في سلسله جاستس ليج اللي كتبها سكوت سنايدر، لانه هنا كان القائد بتاع ليجن اوف دوم ودمج حمضه النووي مع الحاجات اللي كان بيتلاعب بيها.
وده حوله في النهاية لإيبكس ليكس زي ما الناس بقت تسميه. ولكن ده بيودينا لدور ليكس لوثر في القوة والقدرات. ليكس لوثر مش ميتا هيومان، يعني مش عنده قدرات خارقة، لكنه ذكي جدا، وده اللي بيخليه خطر جدا في الواقع. فجيف جونز المدير الابداعي السابق لدي سي كوميكس قال ان ليكس لوثر هو اذكى راجل في عالم دي سي. المستوى الذكاء بتاعه بيتراوح من 7 لحد 9، يعني هو اذكى انسان على الارض. وده جنان لما تشوف شخصيات زي باتمان ومستر ترافيك اللي هم كمان اذكياء جدا. عشان كده لو كان عاوز كان ممكن يحول العالم انه يكون خالي من الامراض والجريمه، لكن الهوس بتاعه ان يهزم سوبرمان بيوقفه عن كده. وبسبب مستوى ذكائه ليكس عنده بعض من افضل الاسلحه والمعدات اللي العالم شافها. فاشهر سلاح ليكس هو البدله القتاليه بتاعته اللي ليها الاف من الاصدارات المختلفه. باختصار كده قوه ليكس لوثر هي انه اذكى راجل على الارض،